كده تكتكه، فاللي هو انا خايف افتح عيني وعايز افتح عيني، طب اعمل ايه؟ فتحت عيني كده لقيت نفسي في اوضه نازله ميته محروقه كلها الا كف ايديها. كف ايديها من هنا هو الوحيد السليم. صبا مساء خير عليك يا جدع. ماشي كده كده هتيجي. بعد ما اتطردت من معهد الألسن رحت قدمت في جامعه تانية. عملت شله صغيره كده، شباب وبنات، بنتين وولدين، وانا الخامس، انا الجوكر اللي في النص. وفي يوم فكرنا ان احنا نعمل عزومه، فصاحبي قال عازمكم عندي. جه اليوم رحنا اتعزمنا عنده قاعدين، بس صاحب البيت اللي كان عازمنا كان جايب واحد صاحبه كمان كده شكله غريب. فضلنا قاعدين بعد كده جه الاكل، قعدنا ناكل كلاب بشريه بتاكل، تشوف كل واحد نبص لبعض، كل واحد عمال يبص للتاني. كلنا كله تمام، خلاص بقى قلنا نقعد شويه نتفرج على فيلم، نتفرج على حاجه ونتحرك. قعدنا اتفرجنا على فيلم والدنيا تمام. لقينا صاحب الشقه يقول لنا ايه الحيوات؟ ايه في ايه؟ ده الدنيا بتمطر ورعد وبرق حاجات غريبه كده. ايوه يعني هنعمل ايه؟ احنا هنفضل قاعدين. ايوه هنفضل قاعدين ازاي يعني؟ اهو خليكوا قاعدين الدنيا تهدى بس شويه وتحركوا. اهو خلاص ماشي. فضلنا قاعدين فمفيش حاجه بنعملها. فلقيت واحده صاحبتنا قالت ما تيجي نحكي قصص رعب معتاد. فقلنا لا بلاش، قاعدين. لا يلا، انا بحب الحاجات دي. كل واحد قاعد يحكي كده شويه، اللي يحكي بيخاف من المرايه واللي بيحكي بيخاف من الحتت العاليه، كل واحد عمال يراقب في التاني. وطبعا دي مفيش اي رعب خالص. بعد كده لقيت صاحبي بقول لك ايه، فكك بقى من قصص الرعب والكلام ده. قلت له ماشي نعمل ايه؟ قال لي الواد صاحبي اللي معايا ده ملحد. قلت له ملحد؟ قال لي اه. قلت له اهلا وسهلا، تعال نشوف الواد ده. قال لي بس بالراحه عليه عشان برضه ايه ضيف. قلت له يا عم ماشي، تعال كده نتكلم معاه نشوف الدنيا دي حاجه بتسلينا لحد اما نتحرك. رحت الواد، ازيك يا صاحبي، عامل ايه يا حبيبي، اخبارك ايه، مش عارف ايه، كلام الطبيعي. بعد كده قلت له انا، قال لي ان انت ملحد، عايز افهم يعني. قال لي انا مش ملحد. قلت له لا والله هو قال لي كده، هتلاقيني بيلبسني فيك الاهبل ده مش عارف ايه، لا مؤاخذه. قال لي لا انا عندي رب. عندك رب؟ قلت له لا افهم بقى ايه عندي رب دي. قال لي يعني انا بعبد الشيطان. قلت له شيطان؟ قال لي اه لساتانك. انا فهمتش. قلت له بتعبد الشيطان ازاي؟ قال لي لا الموضوع طويل. قلت له لا انا اللي اعرفه عنكم تقعدوا تشربوا دم، تقعدوا تحطوا حاجات في وشوشكم كده وتخرموا، تقعدوا تقولوا حاجات غريبه وتقعدوا تصوتوا وبتسمعوا ميتال فقال لي ايوه هي دي الفكره السطحيه، بس احنا مش كده حتى احنا. بس اللي بتزمر هو بيقرب ولا خلاص ده بيهزر. فقلت له والله كل اللي اعرفه عنكم. لا ده انت بتهزر بقى. اه ده انت بتفنن، تقعدوا تضربوا في بعض وبتعملوا حاجات غريبه وبتموتوا الناس الميته. فقال لي ما هي دي الفكره السطحيه اللي انتوا عارفينها عننا، بس احنا مش كده. ما تحكي لنا كده واحنا قاعدين ادينا برضو ايه نعرف الدنيا ماشيه ازاي. ما بحبش اتكلم في المواضيع دي والناس بتبتدي تفهمني غلط. فقلت له لا مفيش مشاكل، كل واحد حر يعني، حتى ديننا قال لنا ان كل واحد يختار اللي هو عايزه، مش احنا اللي هنحاسبك يعني، احنا بس عايزين نعرف مجرد فضولي بقى. فقال لي يا جدع انا هحكي لك، بس قبل ما احكي لك عايز اسالك سؤال وتجاوب عليا بصراحه. قال لي انت مرتاح في حياتك؟ قلت له لا. قال لي في حد مرتاح في حياته؟ كله قال له لا. انتوا شايفين ان احنا عايشين في نعيم ولا في جحيم؟ هم عايشين في جحيم. قال لي طيب اقنعني، وفي الجحيم اللي احنا عايشين فيه وفي الحياه اللي زي الزفت والقرف والبلاوي اللي بتحصل لنا وبتحصل للعالم كله، يبقى ازاي اله خير اللي خلق الارض وخلق الناس اكيد اله شر؟ عشان كده احنا بنعبد الشيطان لان احنا في الجحيم. لما نطلع الجنه زي ما انتوا بتقولوا نبقى نعبد اله الخير، فاحنا مع الاله الصح. فقلت له ايوه اجاوب على ايه بقى؟ فقال لي انا بفهمك المبدا. تمام انا معاك مفيش اي مشاكل، فهمني بقى يعني انتوا كده بتعبدوا ايه بالظبط؟ الشيطان ولا بتعبدوا ايه؟ قلت له طيب هو انت عارف يعني ايه شيطان اصلا؟ قال لي شيطان جاي من كلمه شطن، هي كلمه عبريه في الاصل ومعناها المقاوم. قال لي معناها كبير يعني كلمه مقاوم، عشان اشرحها لك الموضوع طويل. قلت له طيب بس اللي انا اعرفه عن ابليس حاجات تانية. قال لي لا كلمه ابليس دي جايه من كلمه ديابولوس، ودي كلمه يونانيه اصلا ومعناها المفتري. قلت له المفتري سهله مش محتاجه يعني شرح. قال لي واللي انت ما تعرفوش ان اي معصيه انتوا بتعملوها دي زيها زي ما تكونوا تعبدوا الشيطان. ايه تاني؟ شفت انا على اليوتيوب ناس بتعبد الشيطان وفي التلفزيون وكده. قال لي لا الكلام ده جديد. قلت له ايوه ما انا اللي اعرفه ان الموضوع ده جديد. اللي انت ما تعرفوش ان عباده الشيطان او عباده الشيطان عموما موجوده من قديم الازل. يعني عندك مثلا في الفراعنه كان عندهم اله الخير مش عارف اسمه اوزوريس، بس كان عندهم اله شر اسمه ست، وكانت الناس بتعبده. ممكن تكون عشان خايفه منه، بس كان في اله شيطان. تتشوش معايا المعلومات بس تمام. قال لي ومثلا برضه في الهند كانوا بيعبدوا الشيطان على شكل شيفا، على شكل شو، على شكل كالي. دي اسامي الهه في الهند هم الشيطان يعني. قلت له والله انا معلوماتي في الدين
برضو في الحاجات دي مش قوية، بس تمام. اتكلم في الحضارة الفارسية، كان عندهم اهرمان يعتبر الشيطان، ويعتبر كانوا بيعبدوه. قلت له يعتبر؟ قال لي لا، انا بحاول امثل لك الموضوع. قلت له بس كده الشيطان على كذا شكل، يعني مش شكل ثابت، محدش يقدر يعرف شكل الشيطان زي ما انتم ما تعرفوش شكل الله، يعني هو بيتشكل على البشر، يعني على اشكال بشر. فقال لي هي مش محسوبة كده، بس نعتبرها كده عشان شرحها يطول، مفيش اي مشاكل. قلت له بس معلش قول لي كده، انا بسمع في طقوس عندكم مش عارف بتجيبوا بنات وبتنكوا وتقعدوا تشربوا في دم وتتشقلبوا على الارض. قال لي لا دي تحضيرات. ايه الطقوس دي يعني، في فرق بينهم؟ قال لي اه. قلت له طب ايه الطقوس دي؟ قال لي بص، هو احنا عندنا الطقوس زيها زي الصلاه كده، ليها كذا شكل، كل جماعه بيعبدوا الشيطان ليهم طريقه. قلت له يعني انتوا مش ثابتين على طريقه؟ قال لي لا احنا مش ثابتين على طريقه، كل مجموعه ليها شكل معين هي اللي بتعمل طقوس بالشكل ده، يعني مش ثابتين على مكان واحد. قال لي يعني في صلاه عندنا اسمها الرحله العجيبه، ال اس دي، وبيبتدوا ان هم يخشوا في حاجه في الصلاه اسمها الرحله العجيبه، مخدرات بقى وجنس والقرف ده كله، يقعدوا يعملوا الكلام ده كله كده، هم بيعبدوا وبيصلوا الشيطان. قال لي وفي عندنا برضو صلاه بشكل تاني، ان في مجموعات بتقعد تعمل تعليم للسحر الاسود، ويقعدوا يعملوا السحر الاسود في مقابل ان هم شايفين ان كده هم بيصلوا. وفي مجموعات تانية بيجيبوا الكتب السماويه عموما ويقعدوا يقطعوا فيها ويقروها بالعكس، وهم معتبرين ان ده صلاه للشيطان. وفي طريقه تانية بتجيب البني ادمين عموما او البشر اللي عندهم عيب خلقي وبيذبحوهم ويقدموهم قرابين للشيطان على اساس ان دي صلاه. ده غير ان كل المجموعات عموما بيعملوا شيء واحد، وده متفقين عليه كلهم، ان هم بيشغلوا المزيكا بالعكس، يعملوا لها ريفرس، تعمل حاجه في الدماغ او حاجه في خلايا الدماغ بتخليه يحس باحاسيس غريبه. قال لي ما هي دي الفكره، ليها شكل معين بيتعمل عشان خاطر الصلاه تتم صح. قلت له بس دي الوحيده اللي متفقين عليها، الباقي على حسب كل حد وليه طريقه، مش عيب، ما بتتضايقوش من بعض او بتقولوا مثلا ده الصح وده الصح. قال لي لا كله صح. قلت له هي غريبه بس انا معاك، بس معلش يعني انا هرزل عليك شويه. ازاي يعني؟ انا مثلا عايز ابقى من عبدة الشيطان واعبده، اعمل ايه يعني؟ مثلا بقول حاجه معينه، بنقول الشهاده كده احنا تمام، انتوا بقى بتعملوا ايه؟ قال لي احنا عندنا كنيسه اسمها كنيسه الشيطان. قلت له ده في مصر هنا؟ قال لي لا هي مش في مصر. بتعمل ايه بقى؟ قال لي هي بتبقى عضويات. قلت له بالراحه عليا يعني، من عبدة الشيطان بتعمل عضويه وكارنيه وكده؟ قال لي لا مش المقصود بيها كارنيه وكده، قصدي ان هي عضويات، ان هي ليها درجات. اول درجه بيبقى اسمك شيطاني، تاني درجه بتبقى مشعوذ وساحره. قال لي والدرجه الثالثه بتبقى كاهن، ونفس المبدا لو بنت تبقى كاهنه، وبعد كده كاهن اعلى او كاهنه اعلى، وبعد كده الدرجه الاخيره اللي هي الماجوس او الماجا. انت مجوس يالا، هي دي. قلت له حلو والله الكلام ده، يعني درجات برضو على حسب اذا كان انت نشط او غير نشط. قال لي اه في ناس بتبقى مقدمه ان هي عضويه وخلاص. قلت له تمام، يعني هي مجرد ان انا اعمل كده خلص الموضوع؟ قال لي لا ما انت برضو لازم تبقى عارف التصريحات والذنوب ومش عارف ايه. قلت له عرفت، مش فاهم تصريحات ايه. قال لي ما احنا عندنا تصريحات، مثلا ان الشيطان بيمثل الوجود الحيوي عامه، بيمثل الوجود في الدنيا بدل اللي انت عايش الدور وعايش الوهم. وبرضه الشيطان عندنا بيمثل ان هو الروح النقيه او الحكمه النقيه، بدل من اللي انت بتخدع نفسك وبتشتغل نفسك والحوارات دي كلها، لا. وان الشيطان برضه هو اللي بيمثل التسامح للي يستحق بدل الناس اللي بتنكر جميل كل واحد. وان الشيطان بيمثل الانتقام، بدل ما انت مثلا تقول ليك يومك او ربنا اللي هيجيب لي حقي، لا الشيطان ان انت تقدر تنتقم في ساعتها، مش لسه هتستنى. وان من التصريحات برضو ان الشيطان بيمثل المسؤوليه على البشر، مش مجرد ان احنا نهتم بالمصاصين الدماء بقى والفامباير ودراكولا والشغل ده، بيمثل المسؤوليه التامه، مش ان انت تعيش الوهم. ومن التصريحات برضو ان الانسان اقل درجه واقذر من الحيوان، ان الانسان بالنسبه للشيطان او بالنسبه لعبده الشيطان قذر لان هو عنده عقل وبيمثلها بطريقه وحشيه وبطريقه غلط وبطريقه مش عارف ايه، هو قذر. انما الحيوان على الاقل ما بيضرش زي ما الانسان بيضر. قلت له هي مش معقوله، يعني احنا ربنا خلينا بعقل. من التصريحات بقى الاهم ان الشيطان بياخد مكانك اي ذنوب بتعملها، يعني انت بتبقى عايش مرتاح تعمل اللي انت عايزه، انا الهك انا اللي هشيل الذنوب دي عنك، انت مالكش دعوه. قلت له طب ازاي اله ويشيل ذنوب؟ مش فاهمها. قال لي ما احنا معترفين ان في اله اكبر هو اللي خالق الشيطان، بس احنا في عالم الشيطان زي ما قلت لك في الاول، فاحنا بنعبد اله المكان اللي احنا عايشين فيه، مش بنعبد اله مش في المكان اللي احنا عايشين فيه. طيب انت شايف كده ترجع لك، انا بس حابب اسمع. وفي نفس الوقت قلت له بس حلو والله، يعني انا كده بقى ايه، امشي اقتل مثلا واكسر واعمل اللي انا عايزه، مع كده ما فيش ذنوب بقى وهو اللي هيشيل الليله. قال لي لا احنا عندنا ذنوب برضه. قلت له ما تلخبطنيش. قال لي لا عندنا ذنوب بس ذنوب معينه. قال لي عندنا مثلا الغباء، ده اكبر ذنب ممكن تعمله. قلت له طب وايه تاني؟ قال لي الطمع. قال لي ده زيه زي الغباء كده. وعندنا الانانيه، وعندنا ان انت
تخدع النفس من غير النفس. قلت له النفس من غير النفس فاهمني؟ قال لي يعني انت تفكر نفسك حاجه وان انت مثلا قوي في حاجه وانت اساسا لا شيء ومش قوي فيها. قلت له تمام. قال لي والانسجام مع القطيع، اللي انت رايح مع اي حد في اي حاجه وانت مش عارف انت رايح فين، ده من الذنوب برضو. وان انت يبقى عندك نقص في وجهه النظر، ان انت تكون مش عارف حاجه كويس وبتتكلم عنها بثقه، ده من الذنوب برضو. وقال لي ذنب غريب بقى، بيقول لي هو بيقول لي كده بقى، اي حد كان من عبده الشيطان او غيرها غير معترف بالعقائد الشيطانيه والابليسيه فهو بيعمل ذنب. قلت له ازاي يعني؟ مثلا انا مش معترف ان في عبده شيطان. قال لي كده انت بتعمل ذنب. قال لي هتتحاسب عليه. ماشي. قال لي الغرور برضو، بس غرور من غير سبب ده ذنب. قال لي والموضه، لو ما عندكش حس بالموضه فانت كده بتعمل ذنب. قلت له اللي هو ازاي؟ قال لي بص على الفنانين الكبار اللي بيعبدوا الشيطان مثلا، تلاقيهم كلهم عندهم حس في الموضه وبيعملوا موضه مش اي حد يقدر يعملها، مش اي حد بيخترع الموضه زيهم. قلت له انا شفت على اليوتيوب الكلام ده وبقول لك مش عارف بيقولوا حاجات بالعكس وبيمجدوا مش بيمجدوا. قال لي لا، هو الموضوع اكبر من كده بس نعتبره زي ما انت قلت. قلت له بص هو انا مستغرب من اللي انت بتقوله. قال لي بص قبل ما تقول اي حاجه عندنا انجيل، عندنا الكلام ده. قلت له تصدق انا ما كنتش اقول كده. قال لي طيب ماشي، الفضول خدني فانت قول لي بقى. قال لي بص احنا عندنا حاجه زي الانجيل كده بس متقسمه على 4 كتب، احنا مش كتاب واحد. قال لي اول كتاب اسمه كتاب الشيطان، بديهيه يعني. قال لي كتاب الشيطان ده بيتكلم عن المتعه الجنسيه بس كمذاهب، ماشي. قال لي الكتاب الثاني اسمه لوسيفر، فانا قلت له انا اللي اعرفه ان لوسيفر هو الشيطان. قال لي لا بتفرق عندنا الاسامي، كل حاجه وليها طريقه. الكتاب ده بقى بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الفلسفه في الحب والكره لاي شيء. قلت له ازاي اقرا؟ قال لي ازاي تحب وازاي تقرا. قال لي كتاب اسمه بليعل. قال لي الكتاب ده بيتكلم عن طقوس عموما اللي بتحصل وازاي تعملها وازاي تركز في طرق الطقوس دي. قلت له تمام. قال لي كتاب الطواغيس. قال لي ده عباره عن ادعيه بقى للشيطان، للحرب، للدمار، للكره، للمحن، للكهنه، هو ادعيه. قلت له بس معلش يعني انت مش شايف ان الكلام فيه هبل؟ تقول لي هبل وتنشن كده. قلت له يا عم ما تنشنش، انا بقول رايي. قال لي ما هو معلش انا ينفع اقول على دينك اهبل؟ قلت له انت عبيط ولا ايه يا عم الحاج؟ يعني ردة الفعل جت لوحدها. قال لي والله ايه، كل واحد ويعرف دينه ويعرف دنيته وهو ربنا اللي هيحاسب. قلت له اديك قلت ربنا. قال لي ما انا يا عم قلت لك انا مقتنع ان في ربنا بس احنا في عالم الجحيم يبقى نعبد الاله بتاع العالم ده، وعموما اعتبرني ما قلتش حاجه. قلت له يا عم والله بص ما بتكلمش كده وبتاع. وانا بقول له كده لقيت صاحبي يقول لي بقول لك ايه، اهدوا بقى انتوا بقالكوا ساعتين بتتكلموا واحنا قاعدين بنتفرج، ما كنا نحكي قصص رعب احسن وكنا نكمل زي ما كنا، فككوا بقى من الكلام ده، عايزين نبص كده من الشباك نشوف المطر والدنيا. بصينا لقينا الدنيا ايه هديت. طب خلاص انا هقوم اروح انا بقى. فلقيت البنات وكله بيقول لا كلنا نروح بقى عشان الدنيا اتاخرت ومش هينفع نتاخر اكتر من كده، وخدنا بعضنا وكل واحد روح بيته. انا لما روحت البيت دماغي ابتدت تشغلني، طب هو الموضوع ده غريب مش زي ما انا بشوف. كنت فاتح اليوتيوب تاني وقعدت ادور وبص وافتح بقى مش عارف فين وفين وابحث، انتوا عارفين انا فضولي ازاي، قعدت ادور كتير. المهم لقيت برضو الحاجات سطحيه قوي ومن فوق برضو الحاجات غريبه، ما لقيتش غير كام مقابله اللي هي مقابله تلفزيون وثائقيه وكده، حاجات قديمه برضو مش جديده. ولقيت فيديوهات تانية بتقول مش عارف رؤساء العالم بيعبدوا الشيطان، وان في ممثلين مشاهير بيعبدوا الشيطان وبيعملوا رسائل خفيه. موضوع تايه مني كل اتجاه وانا الفضول بياكلني ان انا هحطك في دماغي ولازم اعرف الموضوع ده اخره فين. اتصلت بصاحبي اللي هو كنا معزومين عنده، بقول لك ايه الموضوع 1 2 3 وشاغل دماغي. قال لي تصدق انا كنت بعمل كده؟ قلت له لا والله. قال لي والله ده انا طول الليل عمال ادور وابحث برضه. قلت له بقول لي نفس اللي انا لقيته. فقلت له طب ما تيجي نتجمع كده ونشوف الليله دي. قال لي طب بقول لك ايه، انا هتصل بالبنت كذا والبنت كذا ونيجي ونشوف الدنيا. اتصل بيهم وجمعناهم وكده ورجعنا قعدنا، فلقيت البنات بتقول نفس الكلام ان هم الموضوع شغالها ومش عارفين برضه، ما عرفوش يوصلوا لحاجه وكانوا نفسهم يفهموا الموضوع، ما عرفش ايه موضوع الفضول معانا انا واصحابي. فلقيت بنت من البنات قالت لي ان هي بنت خالتها كان عندها مش عارف عفاريت وجن وبتاع، وكانت برضه بتعبد الشيطان. ما بعتتها لوحدها وظبطت الدنيا وقرت عليها قران ومش عارف رؤيه شرعيه وكده، والبنت فاقت والحمد لله وبقت تمام وممكن يكون عندها معلومات تفيدنا. فقلت لها طب ما تتصلي بيها. المهم اتصلت بيها قالت لها في كذا في كذا كذا وكنا عايزين نعرف. قالت لها لا انت الست اللي انا رحت لها دي اكتر واحده ممكن تفيدك. قلت لها طب ما تقولي لي اسمها. قالت لها اسمها شيخة الجبل. مين شيخة الجبل دي يا عم الحاج؟ هي اللي فوقتني من الموضوع. انا قلت لها طب ما تيجي نتصل بقى بالست دي. اتصلنا مفيش خالص. المهم جبنا عنوان الست دي، عنوانها كان في الفيوم. المهم خدنا بعضنا وركبنا العربيه وطلعنا على طريق الفيوم. الست دي ساكنه قبل الفيوم بشويه كده، هي مش صحراء بس عارفين انتوا الرمل الناعم ده الاصفر الغريب العجيب ده. المهم رحنا المكان لقينا نفسنا داخلين في صحراء حبه حلوين كده، وطبعا الكل مقتنع ان هتلاقي بقى جبل
ومش عارف الست بقى لابسه ايه وعامله كده. المهم رحنا لقينا بيت زي الفل، فيلا قصر مش فيلا. خبطنا على الباب، بتوع الامن فتحوا لنا اللي هو بواب شكله زي الشبه المصريين العاديين دول، الجلابيه والقفطان. فانا بقول له بعد اذنك عايزين ندخل جوه، قول لي بس انت عايز ايه. قلت له مش عايز حاجه، احنا عايزين نخش هنسال شيخة الجبل على شويه حاجات. فقال لي طيب عمل سحر اسود ايه ولا مش عارف ايه. قلت له يا عم اللي بتقوله ده. قال لي ما لو الكلام ده خد بعضك وامشي. قلت له لا والله العظيم احنا شباب كذب عليه. قلت له احنا شباب مشروع تخرج في الجامعه، وكنا حابين ان احنا نسال بس الشيخه شويه اسئله عشان الاسئله دي هتفيدنا في المشروع بتاع التخرج. معاك ايه؟ قلت له معايا ايه؟ انجز. مش فاهم والله. كل بجاحه 400 جنيه 400 جنيه. قال لي عشان تخش. يا عم ماشي 400 جنيه مفيش مشاكل. نطلع ال 400 جنيه، اديته ال 400 جنيه ودخلنا خبطنا على الباب. ست شيك جدا، ولا بقى عجوزه بقى زي ما احنا كنا فاكرين ولابسه مش عارف ايه، وبقى هنخش نلاقي جماجم ونلاقي طوب مرمي على الارض وبخار طالع ودخان وهوجه بوجه. ما لقيناش كل الكلام ده، ولقينا بيت شيك جدا. دخلنا قعدنا، الست والله رحبت بينا، وبعد كده قلنا لها نفس الكلام، احنا طلاب جامعه وبنعمل مشروع تخرج وعايزين نعرف بس يعني شويه معلومات عن عبده الشيطان وكده. ما اعرفش الكلام ده. قلت لها لا حضرتك يعني احنا عايزين معلومات بس. قالت لي يا ابني انا بعالج، بعمل رؤيه شرعيه، حاجات عاديه يعني، انما اللي انت بتقوله ده انا ما فهموش. قلت لها اصل واحد صاحبنا قال لنا كذا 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 كذا. قالت لي برضه ما اعرفش. اتفضل. لقيتها وشها قفش كده. قلت لها يعني حضرتك احنا عايزين نعرف. قالت لي اتفضل. كنا واخدين بعضنا وماشيين، فصاحبي بيقول لي طب احنا ايه بقى اللي جابنا السفر ده كله ومش عارف ايه وبتاع. قلت له والله ما اعرف. المهم خدنا بعضنا واحنا راجعين، لقيت البنت من البنات بتقول لنا لما تيجي نتصل بالواد ده تاني ونقفشه ونفهم منه، نجيب اي حد من اصحابه يقول لنا ونبتدي نترجم الموضوع. قلت لها طب حلو، اتصل بيه يا ابني دلوقتي عقبال ما نوصل يكون هو ايه مستنينا ونشوف الموضوع ده. قال لي خلاص ايه انا هخليه يجي لي على البيت. اتصلنا بيه قلنا له احنا مش عارف قد ايه وهنبقى في البيت. روحنا البيت لقينا مستنينا، خدناه دخلنا قعدنا. يا ابني احنا لازم نفهم الكلام ده، وهات لنا اصحابك وممكن احنا كمان نبقى معاكم. وقعدنا نغري هنعمل معاكم واجب بس مش هينفع ان انتوا تتشافوا. قال انا هوديك النهارده عندنا طقوس، والطقوس دي هتقوم النهارده، تعالوا افرجكم على الطقوس واوريكم الدنيا بتمشي ازاي، بس بالشيطان عليكم. قال لنا بس بالشيطان عايز اقولها بس بالشيطان عليكم ما تقولوا لحد ولا هتعملوا صوت، وانا هدخلكم من مكان معين. قلت له يا سيدي والله بص احنا مش فارق معانا. قلت له بالشيطان عليك ما تقول لحد. قال لي ماشي. على مصر الجديده طبعا الكل عارف احنا رايحين فين، رايحين قصر البارون. داخلين قال لنا بص انا هدخلكم من ورا مش عارف فين، تطلع فين تعمل ايه، هنبقى شايفين كل حاجه محدش هيشوف. قلت له يا عم ماشي انا معاك يلا. وكلنا متحمسين بقى، وما اعرفش البنات دي جابت قلب منين وهي معانا، بس صباح الفل بقى احنا هركليز انا والواد صاحبي فهم مش خايفين. خدنا بعدين ورحنا. المهم وصلنا لقينا بيدخلنا من ورا كده وبننط من سور، وعاملين هم حفره زي حفر كده، تحط رجلك حط رجلك حط رجلك تعرف تطلع. طلعنا سلم غريب مدور كده عامل زي سلم الخدامين، طلعنا عليه بقينا شايفين قصر من فوق. فجأة لقيته بيقول لي هنخش من حتة كده. دخلنا من الحتة دي لقينا طوب مكسر عامل زي باب، بس باب مكسر يعني. دخلنا من جواها بقينا شايفين أوضة تانية كده. فأنا بقول له طب احنا كده شايفين ايه؟ قال لي الأوضة دي هيتعمل فيها طقوس دلوقتي اسمها القداس الأسود. القداس الأسود ده اسمها بالإنجليزي يعني بلاك ماس. ادينا قاعدين مش ساعة وهتبتدي. قلت له طيب. قال لي بس بالشيطان عليكم ما تطلعوا صوت. قلت له مش هنطلع صوت. قلت لنا عادي بالشيطان علينا. المهم يا جدع شكل الأوضة عامل ازاي؟ أوضة سودا، الاركان كده فيه شمع اسود شغال زي نجفة كده، بس النجفة عليها اللي هي النجمة دي اللي هي النجمة والدرب اللي بنشوفها في الافلام الاجنبي دي، نازلة من زي نجفة كده وعليها شموع برضو وحاجات. وتحتيها على طول في زي نعش قبر تابوت بس متغطي بقماش اسود، ومحطوط تحتيها على طول تحت النجمه دي محطوط تحتيها على طول كده. المهم فجاه لقينا في بنت داخله وقفت جنب التابوت ده. هي بنت شكلها صغير، لا عشرينات كده. يبقى انا عندي كام سنه بدل ما عشرينات وشكلها صغير. لقيتها قاعده بتقلع هدومها واحده واحده كده. المهم انا بقى وصاحبي تحمسنا لحد ما البنت بقت صلبوطه، بنت مفيش هدوم. المهم ان هي قلعت، ان هي كانت ماسكه في ايديها صليب ومقلوب، شغل افلام اجنبي بقى. وبعديها لقيت واحد داخل لابس جلابيه سودا اللي هي مزونت دي، عامل قرنين مش عنده هو عامل قرنين في العبايه كده السودا اللي لابسها دي وداخل. فبقول له مين ده؟ قال لي ده كاهن. قلت له ايه؟ قال لي كاهن. ماشي الكاهن ده بيعمل ايه؟ قال لي يا ابني اهدى بقى عشان الصوت واللي بالشيطان عليك اهدى. قلت له طب عشان هديت. لقيته لافف من على التابوت قاعد يلف حوالينه كده، والبت واقفه جنب التابوت وعمال يلف حواليها مرتين ثلاثه كده، وبعد كده وقف قدامها وقعد يقول كلام تحسه لاتيني ولا مش فاهم ده هيروغليفي ولا ايه نظامه. وقعد يقول ساجي مادي بوبا شيلاكي وجينا بوزي لا جيلاكا شوبان. ماما قعد يقول كلام غريب انا مش فاهمه ده ايه. انا بقول للواد صاحبي ده اللي هو مش صاحبي بس الواد اللي معانا، بقول له طب هو بيقول ايه دلوقتي؟ قال لي يا عم بقى اهدى وصوتي صوتك عشان لو حد حس بينا انا اللي هروح في داهيه، فبعد اذنك ايه انا غلطان اني اوريكم. قلت له لا يا عم انا اسف انا مش هتكلم تاني، انا متابع اهو. فلقيت الراجل قاعد يقول الكلام ده وقعد يتكلم الكلام الغريب ده، وفجاه لقيت صوت غريب بقى ما اعرفش جه منين، صوت اورج. عارف انت
انت بقى الافلام الاجنبي والمرعبه، ويقعد يلعب بالاورج وعنده لقيت بقى الحاجات دي. فانا بقول له ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده الصوت ده جاي منين؟ فبقول لي ورا. فببص ورا كده وفي ركن في الاوضه معمول زي مربع اسود ستاره وفي اورج، بس اورج درجتين، اورج دورين بيلعب على الاورج، فيلم اجنبي خالص بقى. لقيتهم قال لي والكاهن ايه ده زي والنبي كده. قلت له طب تمام. مع العزف بقى ومع الكلام اللي عمال يحصل ده لقيت واحد تاني داخل لابس برضه عبايه سودا ومغطي راسه بالزونت الاسود ده، بس ما عندوش قرنين. ولقيته قام راح مره واحده قام عامل كده، ولقيته مطلع ارنب. وقلت بس فقره السحر مديه للكاهن اللي هو ابو قرنين، خده وقعد يقول له ايه جانا برضه كلام غريب، وقام دبحه جايب الكاس وقام مصفي دمه في الكاس. ايوه كده بقى الاكشن بدا اهو، قتل بدا. انا خلاص البنت هتموت دلوقتي. وقام ماسك الكاس وقام عامل للبنت فيت، قامت البنت نايمه تابوت. فكلنا استخبينا قلنا هتشوفنا، ففضلنا مستخبين كده لقيناها قامت نايمه على التابوت بس مغمضه عينيها. قمنا طالعين نتفرج تاني، فلقيته مسك الكاس وقعد يرش عليها كده بالدم بتاع الحيوان اللي هو الارنب، قعد يرش على جسمها من اول هنا كده اللي هي المنطقه اللي تحت، قعد يرش رش غريب بس بطريقه معينه. انا حاسس ان هو بيرسم حاجه معينه بس مش باينه رسمه بالنسبه لي، لحد اما خلاص يعني المنطقه دي كلها اتملت. وجه ناحيه رجليها كده ومسك رجليها الاثنين، ولقيته دخل في النص بيفتح الحاجه بيشد العبايه وبيعمل اللي انتوا فهمتوه، وابتدى يعمل جنس معاها بقى. بس البنت ما بتديش اي رياكشن، حاسس ان هي ميته اصلا، بس هي مش ميته، هو عمال يعمل جنس معاها. لقيته فجاه بيعمل للتاني كده، لقيت التاني قام جاي وجايب الكاس وبيصب نبيت اللي هو الواين الاحمر ده، عمال يصب في الكاس ويجيب الارنب ويروح عاصر شويه دم في الكاس ويديهوله، والراجل اللي هو ابو قرنين ده الكاهن ده ياخده يشربه. ولقيته بيعمل كاس تاني للبنت، والبنت تاخده وتعدل نفسها كده وتشربه، وهو عمال يكمل هو زي ما هو. ما تحسش ان هو بيعمل جنس معاها على قد ما تحس ان في نظام في الموضوع، في حاجه غلط. بعد الثلاث كاسات اللي شربوهم لقيت في كذا بقى واحد لابس برضو الزونت ده والعبايه السوداء قام داخل، ولقيتهم عمالين بيرسموا حاجه على الارض وبياخدوا من الكاسات ويرشوا كده، ومعاهم حاجه رش كده وبيرسموا. فلقيتهم بيرسموا برضو نفس النجمه بدايره كده وعليها النجمه نفس اللي كانت فوق في السقف اللي هي عامله زي اللي في النجفه دي. انا قلت له معلش بس انا عايز اعرف، نفسي اموت واعرف النجمه دي بتاعت ايه. قال لي النجمه دي اسمها البافوميت. فانا ما فهمتش، انا اللي اعرفه نجمه داوود. قلت له يعني دي طريقه؟ قال لي اهدى بقى اهدى بقى بالشيطان عليكم. قمت هادي. لقيتهم ابتدوا يحطوا شموع كده على الاطراف، ابتدوا ان هم يكحتوا حاجات كده زي حجرين كده ويرشوا عليها. فجاه لقيت الكاهن قام مبطل اللي كان بيعمله مع البنت، والبنت بتقوم، كلهم وقفوا جوه الدايره، ومره واحده لقيت الدايره دي بتولع. فانا ما عرفتش ولعت ازاي بصراحه، بس اعتقد ان الماده اللي رشينها كبريت مثلا او حاجه زي كده فبتساعد على الاشتعال يعني. وقاموا مولعين في النجمه، وابتدوا ان هم يقلعوا هدومهم، كله بقى بيقلع العبايات وكله عمال يرقص ويعملوا حركات غريبه. هو رقص هستيري كده، مش رقص طبيعي، في حاجه غريبه. عمالين يرقصوا ويقلعوا في هدومهم قطعه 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 لحد اما كلهم بقوا صلابيط، ما عدا الكاهن ابو قرنين ده هو الوحيد اللي ايه تحسه عامل نفسه بيرقص او تحسه متابعهم. هم فضلوا على الحال ده كتير، وكل شويه واحد يسقط منهم واللي يغمى عليه واللي مش عارف ايه، وهم مكملين ولا فارق معاهم اللي بيقع على النار ولا اللي بيقع يطفي حته ولا اللي بيقع ايديه تتلسع مثلا ولا جلده يتهري من النار. هو مش فارق معاهم لحد اما كله وقع، ما بقاش الا الراجل ابو قرنين ده هو ده الوحيد اللي واقف. فلقيت صاحبي اللي هو التاني ده بيقول لي كده بدات. قلت له بدات ايه؟ قال لي ما دي حاجه اسمها التراتيل السبعه. قلت له ايه التراتيل السبعه دي؟ بيحضروا الشيطان نفسه. قلت له بيحضروا الشيطان نفسه؟ قال لي عشان هيعبدوه بتاع. خلاص بعد ما ماتوا كده وقعوا كلهم مفرهده ومغمى عليهم كده هيحضروا. قال لي ما هي دي النظام بتاع التراتيل، والكاهن المفروض هو الوحيد اللي بيفضل للاخر. قلت له طيب. فجاه لقيت الكاهن بيقول هيز انا هذا برضه كلام غريب كده، ولقيته عم يرفع ايديه كده وبيبص فوق. عينيا جت في عينيه، اول ما عينيا جت في عيني انا اترعبت، فقمت ساحب نفسي لورا، بس حاسس ان هو ما شافنيش. فبعمل كده لقيته بيقول عايزين هاتوا اللي فوق ده، والدنيا اتقلبت والدنيا خربانه. فقمت واخد اصحابي ولقيت الواد بيقول لي يلا يا دين امي انت كده وديتني في داهيه ومش عارف ايه، والشيطان واللعنه والحله والكاهن مش هيحلني ويا ريت ما يكونش شافني. وقام واخدين بعضنا وبنجري ونطينا من على البتاع، خرجنا من الباب اللي هو كان مكسور على السلالم اللي هي بتاعت الخدامين على السور تاني، نطينا ركبنا العربيه. واحنا بنركب العربيه لقينا في حفله هتتعمل علينا، ولقينا بني ادمين بالعبيط، معرفش كل دول عبدة شيطان بقى ولا دول مين اصلا، ولا افتكرونا حراميه ولا دول امن. المهم لقينا عدد كبير كده جاي عينهم راكبين وطايرين بالعربيه. المهم يعني الحمد لله عرفنا نهرب، هو زمان بيقول الحمد للشيطان. المهم هربنا يعني ورجعنا على البيت تاني. لقيته بقى بيقول لي انتوا هتودونا في داهيه ومش عارف ايه. قلت له يا ابني انا عامل لك ايه؟ هو اللي بص فوق وشافني ومش شافني وبتاع ده. انا عايز اقول لك ان هو اساسا يجي وهو يقول لي مش عارف ايه، وانا اقول له هتيجي امي مش عارف ايه، وهو يقول لي. المهم قعدنا نزعق. فجاه لقيت ايه بنت منهم بتصرخ وبتصرخ جامد وماسكه راسها وبتاع، تحس ان الشيطان لبسها. بس اهدوا بقى الحمد لله اللي احنا عرفنا نروح مش عارف
عارف ايه وعندك ايه. قلت له طيب تمام. قلت له بقول لك ايه، انا مش هحل لك الا لما اعرف الكلام ده. قال لي يعني ايه؟ قلت له انت دلوقتي هتعمل الطقوس دي ولازم افهمها. قال لي اعمل طقوس ايه؟ انا ما جربتهاش غير مره وانا مش كاهن اعلى. قلت له ولا كاهن اعلى ولا كاهن اوطى، انت هتعملها دلوقتي. قال لي بقول لك ما جربتهاش غير مره. قلت له ماليش فيه، هتعملها دلوقتي. قال لي بس احنا لازم نبقى 5 بس، اعتبرنا 5 بس. قال لي ازاي احنا 6؟ قلت له ازاي؟ قال لي 2 ولدين وادي البنتين وانا وانت. قلت له يا عم لازم هتعملها، انا هتعملها، قول لي يلا. قال لي طب لازم اوضه فاضيه ونفضي الاوضه. قمنا مفضيين الاوضه مظبطين كل حاجه. لقيته بقى بيرسم الدايره وبيعمل النجمه، كاتب على كل طرف من النجمه رقم. قالت 1 2 3 4 5، دي ال5 اطراف بتاعت النجمه. قال لازم ال5 اطراف يتصلوا ببعض، كل واحد هيقعد على رقم من عند النجمه، من على طرف النجمه، والمفروض ان يبقى النيه صافيه ان انت عايز تشوف الشيطان. كله موافق، كله قال لك انا موافق ويلا بينا. المهم قاموا راسمين النجمه وقاموا قاعدين، كل واحد قاعد في طرف. انا الوحيد اللي ما قعدتش، انا عايز اشوف كله من على بعيد بقى، انا عايز افضل مفتح. المهم قعدوا، لقيتهم مسكوا ايد بعض وغمضوا وهو قعد يقول كلام. بعد كده قال لي لا استنى، وقام متصل مش عارف بواحد صاحبه كتاب مش عارف يبعتهولي، قام بعتهوله، قام مطلعه وكاتبه في ورقه وقام حاطط الورقه قدامه. ابتدوا يغمضوا تاني ويقول الكلام برضه نفس الطريقه اللي هو اللاتينيه والحاجات دي. وهي جابوه جماجه ضجه. فجاه لقيت الواد قام سايب ايديهم، قام وفضل باصص لي كده ومبرق. بقول له في يا عم انت مبرق لي كده ليه؟ ما تكمل، احنا لازم كلنا نضحي، لازم كلنا نضحي، انت عارف وفاهمني. بقول له انا عارف وفاهمك. قال لي ايوه انت عارفني وفاهمني، كلنا نضحي عشانك. فانا عمال ابص له اقول له في ايه. فجاه لقيت الواد قام مدد ايده كده من وراه، طلع سكينه قد كده وقام ساحبها في رقبته، وهو بيسحبها بيقول لي لاجلك. بص له يا دين امي، ولقيت البنات بتصوت والواد بيعيط وده بيصرخ، وانا واقف مذهول اللي هو اللي حصل ده بجد. وعناية تاهت مني وحاسس ان انا عايز ارجع. ابتديت اهبط كده، ولقيت اساسا البت اللي جنبي لقيتها مغمى عليها، والواد قاعد عند اللي كانوا قاعدين عند النجمه، عيل منهم بيرجع اصلا خلاص رجع، وانا مش مصدق اللي بيحصل وعايز اجري على الواد، بس خايف اجري اقرب منه اصلا. وفي نفس الوقت طب انا هعمل ايه؟ طب هو احنا طب ايه؟ طب اللي هو خلاص بقى دماغك بتشت ومش عارف انت هتعمل ايه. طب هل ده الواد ده هيبقى عايش ولا مات، ولا الكلام ده حقيقه، ولا احنا في حلم، ولا ايه اللي بيحصل؟ بقيت 1000 حاجه في دماغي، وبقيت خايف مش عارف افكر حتى لحسن يطلع حاجه غلط. لحد ما قربت من الواد خطوه، هي خطوه واحده اللي قربتها، وبصيت لقيت اللي هي نص رقبته من هنا مفتوحه ودم بصراحه. قمت جاري وبفتح باب الاوضه، لقيت الباب مش عايز يتفتح اصلا. اشد في الباب مفيش، اديله بالرجل مش عايز يتفتح. قمت جاري على الواد اللي هو صاحب الشقه وبمسكه بقول له افتح لي دين ام الباب ده، انا لازم امشي لازم امشي يا عم انت. لقيت الواد اساسا عمال يعيط ومنهار ومفيش. ولقيت البت التانيه بص على صاحبتها وبتصوت مفيش خالص. انا من رعبي قمت جاري على باب الاوضه تاني وعمال اخبط فيه مفيش. قمت قاعد على الارض وحسيت ان خلاص انا اعصابي ثابت ومش قادر وخلاص. فجاه لقيت نفسي برجع والدنيا اسودت مفيش. فجاه لقيت الدنيا لسه سودا زي ما هي، وجسمي مكسر ومش قادر. سامع اصوات حواليا، اصوات كتير. عايز افتح عيني بس خايف. في نفس الوقت مشهد الواد في عينيا، فانا عايز افتح عيني من رعب. فتح عيني بالراحه كده، لقيت نفسي نايم على سرير وشكل مستشفى. انا ترجمت على طول ان هي مستشفى. فبرفع ايدي لقيت ايدي متكلبشه. هي ليله سودا طبعا، ترجمه اللي انا الحكومه جت. فبعمل كده لقيت مفيش. لقيت واحد بيقول لي الحمد لله على السلامه حبيبي. ببص كده ايوه حضرتك في ايه؟ انا عملت ايه؟ في احكي لي بقى كده بالراحه ايه اللي حصل. فلقيت الدكتور بقول له ثانيه واحده لازم اعمل فحوصات عليه عشان اتاكد. قعد برضه يعمل فحوصات عليا كده وبعد كده قال له تمام تقدر تتكلم معاه بس مش اكتر من ربع ساعه. قال له انا مش عايز اكتر من كده. قال لي ايه اللي حصل؟ قلت له حضرتك انا مش عارف. قال لي بالراحه كده عشان الموضوع يتحل ونخلص. ايه اللي حصل؟ قلت له والله حضرتك انا كنا قاعدين وحصل 1 2 3 وكنا صاحبنا ده بيعبد شياطين وحاجات غريبه. فبس حضرتك هو ده اللي حصل. وكان صاحبنا عمل كده وفجاه لقيته قام ومسك سكينه وكان عايز يقتلنا، فاحنا جرينا فراح عمل كده وذبح نفسه. والله ما نعرف حاجه فرافير يعني. طيب لقيته ايه؟ قام وسابني ولا في اي حاجه، وقام سابني وخارج. فانا عايز اقول له طب الكلبشات دي طب انا ايه نظامي؟ ايه اللي هيحصل؟ مفيش، هو خرج وسابني. المهم شويه ولقيت صوت بره كده كتير برضه. فجاه الاقي الباب بيتفتح والاقي مايكات وكاميرات وحاجات كتيره، واحنا لازم نصور ولازم مش عارف ايه، وتحس ان ارهام سعيد دخلت عليا. المهم الناس يعني منعوهم وهم مخرجينهم. تاني يوم الظباط جم والعساكر وخدوني، ولقيت بقى اصحاب البنات اللي هم البنتين ولقيت الولدين واخديننا وقمنا خارجين وودونا على الاسم في كذا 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 كذا. المهم لقوا ان كل كلامنا متطابق مع بعض ومفيش الكلام ده. بعد ما المحامين طبعا اتكلموا الكلام ده كله ان احنا هنخرج بس كل واحد هيلتزم بيته لفتره زمنيه معينه لحد ما التحقيق يخلص، وان احنا علينا حظر تجول وحاجات كده. وبما ان احنا سننا برضو مش كبير فرعايه الاهل لازم تكون موجوده. ورجعنا كل واحد على بيته. بس بصراحه انا محدش كلمني وما بيقولوا لي طب اهدى طب معلش طب مش عارف ايه. موقف كان صعب جدا. في نفس الحال انا خايف عايز افهم. فاتصلت بصاحبي اللي هو بتاع صاحب البيت، قلت له في 1 2 3 هنعمل ايه وايه اللي حصل؟ طب
دلوقتي احنا هل احنا هنتحبس ولا هنموت ولا ايه اللي هيجرى لنا؟ قال لي لا ما تقلقش ومش ما تقلقش، انا والدي فهمني ان احنا كده ما فيش حاجه، وهي في خلال يومين 3 هيبقى الموضوع خلصان. 3 4 ايام موضوع انتهى. طلع ابو صاحبي ده حاطط كاميرات وكده، وطول ما هو مسافر بره بيبقى مشغلها. المهم الكاميرات راحت للحكومه وعرفوا الكلام ده والدنيا تمام بس، والموضوع انتهى على كده. فلقيت صاحبي بيتصل بيا وبيقول لي عايزين نتجمع ايه بقى بعد اللي حصل ده؟ انا خايف اصلا انزل من البيت اوضه وخايف ادخلها وبحس بحاجات غريبه واحسن يكون في شيطان في البيت ولا حاجه. قلت له شيطان يا عم انت عبيط يعني، احنا كنا بنهزر وقلبت معانا بكل المصايب دي وكل الهبل ده اللي حصل عند قصر البارون ده ايه؟ سيبني بس الموضوع ده وانا هصرفه لك، لم الشباب ولم البنات واطلع على البيت وانا جاي لك. رحت البيت قعدنا كلنا، فحاسس ان هم بيبصوا لي بصات غريبه، يقولوا لي قاعد يبص لك ويقول لك عشانك ولاجلك وضحيه ومش اضحيه، ولقيت البنت بتعيط تاني وده بيعيط تالت ومش عارف ايه. المهم واحنا عمالين نرغي ونتكلم فجاه لقينا نور الاوضه كله اتطفى. صباح الخير اللي هو اتكهربت شويه بس في نفس الوقت عادي النور قطع. قمت قايم ببص من الشباك لقيت المنطقه كلها منوره الا اللي احنا قاعدين فيه. بفتح باب الاوضه الباب مش عايز يتفتح، تعرفين على الباب اتفتح لنا الشقه كلها منوره. تعالى نخرج بره. ومنا خارجين كلنا على بره، اتصل بوالده، اتصلنا بوالده في 1 2 3 والاوضه اتطفت مش عايزه تشتغل. فجاه لقينا ابوه بيتصل بيقول مفيش نور اتطفى ومفيش حاجه وكل حاجه شغاله، حتى بالاماره انتوا في الاوضه دلوقتي. فبقول له لا احنا مش في الاوضه احنا في الصاله. قال لي يا ابني انتوا ايه يا ابني انتوا هتجننوني انتوا عيال صغيره ولا ايه؟ بلاش الهزار ده. وقام قافل في وشنا. اتصل بيه تاني ما يردش، اتصل بيه تالت ما يردش. في كهرباء بقى اللي هو هنخش الاوضه ولا مش هنخش الاوضه؟ طب ايه اللي هيحصل مش اللي هيحصل؟ فجاه لقيت بنت بتصوت. في ايه يا ماما؟ عماله تصوت جامد. طب انت مالك في ايه؟ فبتعمل لنا كده بنبص لقينا هنا في الحته دي مكتوب رقم 2 بس عامله زي حرق كده في الايد. هو ايه ده؟ فبنعمل كده بتصوت، اما حد بيلمسها بتصوت. بنبص جامد مفيش. فبقول لها لا يا بنتي ده ممكن يكون مثلا ايه اللي هو المرض الجلدي ده اللي بيجي ويخلي الجلد يلتهب يبقى زي المحروق مش عارف ايه. قالت لي ازاي يجي في لحظه كده ومش في لحظه كده؟ في حاجه غلط؟ قلت لها يا ستي مفيش مشاكل والله ما في حاجه ما تقلقيش بالراحه. بس جابت المطهرات والحاجه فانا باخدها من ايديها وعمال اللي هو ايه بحاول ان انا امسح الحاجه دي، ممكن ما يكونش حرق يكون حاجه. بمسح لقيت البتاع محفوره جوه ايديها وفي نقط سودا غريبه كده. فجاه لقيتها متبصالي ومبرقالي انت السبب، ضرباني في صدري. ولقيتها بتجري فانا بنجري وراها لقينا البت متجاريه ومتجايه من عند الشباك، احنا دور اول يعني، متجاريه من الشباك ومتنطه من الشباك بقت في الشارع ومتجاريه. قمنا خارجين بسرعه فاتحين باب الشقه خارجين من العماره بنجري وراها عايزين نشوفها راحت فين. بنت فص ملح وداب. في ايه مش عارفين. صاحبتها تتصل بيها مفيش، اتصل بيها مفيش. طب في ايه؟ طب هي ليه جري كده؟ فبيقول لي انت عملت معاها ايه؟ قلت له والله ما عملت حاجه. قال لي ازاي انا سامعها بتقول لك انت السبب؟ قلت له ايوه ما انا فجاه لقيتها بتديني في صدري وبتقول لي انت السبب وقامت جاريه انا مش عارف ايه اللي بيحصل كده. قال لي لا اكيد في حاجه اكيد مش عارف ايه. قلت له والله العظيم ما في حاجه. قال لي طيب ماشي تعالى نتصل باهلها ولا حاجه. قلت له لا بلاش اتصال باهلها يقول لك في حاجه وهنلبس مصيبه تانية ومش مصيبه تانية، محدش يتصل بحد، احنا كل واحد فينا يروح بيته مفيش حاجه حصلت. وهي الطبيعي ان هي اكيد كانت متعصبه وشويه وهتلاقيها رجعت تاني ومش عارف. كل واحد روح بيته وكله تمام. تاني يوم الصبح لقيت صاحبي بيتصل بيا بيقول لي احا البنت صاحبتنا كذا ماتت. قلت له ماتت؟ قال لي اه لقوها مدبوحه على الطريق بره. قلت له على الطريق فين؟ قال لي عند بيتها كده على الطريق بره طريق رئيسي. الله اكبر. قال لي ما انا مش فاهم وخايف وكده، انا مش فاهم بقى ايه اللي حصل وايه اللي ممكن يحصل. وابتديت انا كمان اتلخبط وايه الرقم اللي ظهر في ايديها ده، مش فاهم اي حاجه وبقيت مرعوب مش عارف اعمل ايه. المهم قلت له طب خلاص انا ايه جاي لك ونشوف الموضوع ده. رحت له كده اتصل بس باصحابنا التانيين هاتهم. اتصل بيهم جابهم. قلت لهم بقول لكم يا جدعان انا ما نعرفش حاجه، البنت ما كانتش معانا، احنا لسه خارجين من مصيبه نخش في مصيبه تانية، خلينا بعيد عن الموضوع ده كله، شكل عليه لا سودا فوق دماغنا ولازم نفهم ايه ده. المهم كله اتفق معايا ان احنا ما شفناهاش وما نعرفش. وحصل فعلا الحكومه اتصلت والاهالي ومش عارف ايه وقعدنا نقول احنا ما نعرفش ما كانتش معانا وما نعرفش حاجه. انا واصحابي بقى قلت لهم بقول لك ايه احنا لازم نفهم الموضوع ده كده، الموضوع كبير وفي حاجه غلط لازم نلاقي حل. قال لي طب ما تيجي نروح للشيخه اللي هي الجبل دي تاني ونقول لها ممكن تفيدنا، احنا مش عارفين حد غيرها. خدنا بعضنا طلعنا على شيخه الجبل. واحنا في الطريق انا حاسس ان ظهري بيحرقني. قلت له يا لا بقول لك ايه فكك بقى من الكلام ده وظهري بيحرقني وما بيحرقنيش، احنا لازم نروح ولازم نفهم. قال لي يا عم والله انا حاسس ظهري بيحرقني. قلت له فكك من الكلام ده. رحنا على الناحيه التانيه وفضلنا ماشيين طوالي لحد ما شفنا البيت من بعيد. قلت له ايوه هو البيت. ورحنا لشيخه الجبل. الراجل البواب واقف بيتكلم وقمت انا مزعق فيه. قلت له بقول لك ايه ولا مش عارف 400 ولا 500. الراجل انت ما تقول ايه كان بيعمل المصلحه دي من وراها فحس ان انا كده افضحه. قال لي اتفضل ومهدي الامور بس بيبص لي وبيقول لي انا سايبك تتفضل عشان خاطر ايه انا عارفك ان انت مش هينفع ايه حد يضايقك. قلت له يا عم ماشي. وقمت داخل خبطنا على شيخه الجبل. شيخه الجبل فتحت الباب فاهلا وسهلا يا اولاد ايه اللي جايبكم تاني؟ فقلت لها حضرتك حصل 1 2 3. انت بتقول لي اسكت انت
اهدى. قمت قاعد واقف ساكت. قول لي انت ايه اللي حصل؟ كل ده وهي بصله انا اصلا، حكيت الموضوع كله. بعد كده لقيتها بتقول له ايه، ايوه تعالى انت بقى ابو ظهر انت. فانا سمعت كلمه ابو ظهر، انا عارف ان ظهره في طريق، بيقول لي ظهري محروق واجعني. وحضرتك عرفت منين ان ظهره وجعه؟ لقيتها بتقول لي اصبر انت. لا في، قالت لي اصبر. قاطم انا خفت منها اصلا، ولقيتها متواخده الواد وقامت داخله وقافله الباب في وشنا. بنخبط لقيتها بتقول لي اصبر. ساكت. وفجاه لقيت الواد خرج بيقول لنا يلا يا اخوانا. فبقول له ايه اللي حصل؟ قال لي مفيش حاجه حصل. قلت له ايوه قالت لك ايه؟ قال لي مفيش حاجه مفيش حاجه يلا بس. كنت واخد بعضي وراكب معاه طول الطريق. يا ابني في ايه؟ مفيش. وصلنا لحد البيت لقيته بيقول لي بقول لك يا ديبو عايزك بس ايه بيت معايا النهارده انا خايف وبتاع. قلت له يا سيدي خلاص ماشي مفيش مشاكل ابيت معاك. قمت طالع معاه. طلعنا قعدنا فقعد يقول لي الوليه دي خوفتني ومش خوفتني. قال لي بصراحه قعدت تقول لي منكم في نفسكم، وانتوا اللي عملتوا في نفسكم كده، والموضوع مش هيتحل غير منكم في نفسكم. قلت له والله ما فاهم. قال لي بص، وقام رافع ظهره لقيت رقم 3. انا شفت رقم 3 اتخضيت. احسن يكون البتاع ده بالترتيب واحنا كده بنموت بالترتيب ولا ايه؟ قال لي ما هي قالت لي كده وقالت لي منكم في نفسكم ولازم تحلوا الموضوع بنفسكم، الموضوع مش هيتحل غير بيكم. قلت له ايوه يعني ايه؟ ما انا ما فهمتش. قال لي ولا انا. فانا قلت اقول لك انا مش عارف وخايف. ابص على ظهره احط ايدي لقيت نفس الكلام. قلت له طب استنى انا عايز اعمل زي البنت الاولانيه اما مسحت كده ظهر بتاعي اسود، تعالى بس ايه اشوف الموضوع ده. قال لي ماشي. قام جاب لي القطنه والحاجه وقمت عامل برده كده المطهرات وقمت عامل كده. لقيت فعلا البتاع بيتشال والبتاع اسود عامل زي الديدان السودا كده، شكل ديدان سودا كتير صغيره جنب بعض عاملين الشكل. مش ديدان فما بتتحركش بس بلمس كده. بيقول لي بتاع ما بتلمسنيش مش عارف ايه. بقول له يا ابني اصل عمل نفس الحركه بتاعت البنت لما مسحت من على ايديها رقم 2 كده، لقيته عمل ايه نقط سودا. بس اما ركزت عشان الرقم على ظهرك كله حاسس انه عامل زي الديدان. قال لي ديدان ده الواد يخاف. انا مش عارف افيدك بايه بس يعني ايه مننا في نفسنا. قال لي والله ما اعرف وخايف اقول لوالدي او اقول لوالدتي لحسن يعملوا لي مصيبه وبتاع انا مش عارف. قلت له طب بقول لك ايه نحاول نشيله كده نشوف اللي هيحصل. قال لي بس بالراحه بالله عليك عشان ما بهدل ظهري. ابتديت اللي انا ايه بالراحه كده اعمله بضفري كده. قال الواد بيصوت. اقول له معلش مش عارف. قلت له انا معايا حبوب مهدئه تاخدها تنام. قال لي تصدق ريحتني وعينيا ابتدت تسقط. راكنه على السرير كده وقاعد انا جنبه مش عارف اعمل ايه. قمت قاعد على الكمبيوتر قلت اشوف يعني ممكن الاقي حاجه اعمل اي حاجه انا مش عارف. قاعد على الكمبيوتر عمال ادور على المواضيع دي واكتب مثلا حروق بشكل اسود. المهم مش لاقي حاجه تفيدني، كلها هري مش لاقي اي حاجه تفيدني. فجاه سمعت صريخه تهز جبل. لقيت الاوضه كلها فاضيه واسود في اسود مفيش اي حاجه فيها، مع ان الاوضه كان فيها سرير وفيها شبابيك وفيها دولاب، اوضه شاب عادي. ما لقيتش اي حاجه. المهم قمت عامل كده ولافف في وشي تاني. ما لقيتش الكمبيوتر قدامي وما لقيتش اي حاجه ولقيت نفسي قاعد على الهوا اصلا. ازاي؟ ايه اللي حصل؟ امتى؟ الموضوع كده قلبه وحشه وانا مش فاهم وانا مقتنع مليون في المية ان انا ما بحلمش. فجاه لقيت الصريخه جت تاني جامده جدا بس حاسسها من مكان معين. فببص كده فوق لقيت الواد بيتشعلق في سقف الاوضه وايديه ورجليه وجسمه كله لازق في سقف الاوضه. انا مش عارف انا ايه اللي جابني هنا، انا ايه اللي جابني هنا، انا مش عارف ايه. فانا مش فاهم برضه ايه اللي جابني هنا. بقول له يا ابني هو في ايه؟ وبجري عايز افتح باب اوضه اعمل اي حاجه مفيش يحطم بس. طب انا اجيبك ازاي؟ وبنط عايز اجيبه ومش عارف اطوله ومش عارف في ايه. فجاه لقيت الواد بيقول لي منك لله. ولقيت الواد قام واقع على الارض. بس هي واقعه غريبه، هي الاوضه يعني الارتفاع العادي بتاع اي اوضه. الواد نزل طرشه 100 قطعه تقول قنبله اتحدفت دم عليا في كل حته. وبص الواد خلاص انا مش فاهم اي حاجه. واجري مفيش باب اوضه مفيش شباك مفيش اي حاجه كله اسود في اسود. ابتدى الموضوع احس ان الاضاءه عماله تقل لحد ما حسيت ان الموضوع كله بقى اسود في اسود. حاجه عماله حاجه عماله تطلع صوت كده تكتكه. فاللي هو انا خايف افتح عيني وعايز افتح عيني. طب اعمل ايه؟ فتحت عيني كده لقيت نفسي في اوضه بس مش اوضه الواد. بص حواليا هو المكان ده مش غريب عليا بس في لحظه كده انا تايه. فجاه لقيت نفسي لا ده انا في اوضتي في حاجه غريبه. انا ايه اللي جابني اوضتي؟ ايه اللي حصل بقى؟ ولا كنت بحلم ولا ايه اللي بيحصل؟ ابتدى الموضوع يشت معايا. كنت متصل بصاحبي اللي هو كنا بنقعد في شقته. حصل 1 2 3. قال لي امتى الكلام ده؟ مش عارف ايه. قلت له مش امبارح حصل كذا وانت سبتني مع الواد والواد خدني وطلع. قال لي وسبتكم وبيتوا وكده. دلوقتي حصل 1 2 3. قال لي انت عبيط يا ابني انت في بيتكم. انا مش فاهم. هو بصراحه كل حاجه حوالينا غلط الفتره دي في حاجه. طب استنى انا هتصل بيه. قلت له ما انا عمال اتصل بيه وهو بيردش. قال لي انا معايا رقم البيت بتاعه اصلا. قلت له طب اتصل بيه. اتصل بيه. فجاه لقيته بيرد عليا تاني يقول لي ده في سويت مات ومش مات ومش عارف ايه. قلت له يا دين امي بقول لك ايه انا هروح اشوف فيه. قلت له يا ريت والنبي وانا بص اعمل عبيط كأن ما شفتنيش ومش عارف ايه لحد ما نفهم اللي بيحصل ده. قال لي لا ما تقلقش انا هعرف فيه واكلمك. الواد ما فيش عدت ساعه ولقيته بيكلمني. يا عم ما فيش اللي انت قلته، هو ميت موتة ربنا لا ومات لوحده. قلت له ازاي يا عم؟ والله ده حصل وحصل 1 2 3. قال لي انا كده بقيتش فاهم ومش عارف اعمل ايه. قلت له بقول لك انت حرك نفسك وانا هاجي لك دلوقتي ونروح للبنت صاحبتنا ناخدها ونشوف الموضوع ده عشان الموضوع كده بقى صعب وفي حاجه غلط. عدت عليه خدته طالعين على البنت صاحبتنا لقينا
بيتصل بينا اصلا، في رقم اتكتب على جسمي ومش على جسمي ومش عارف ايه. بقول لك ايه، خليكي مكانك ما تتحركيش تعمليش اي حاجه، انا جاي في ثانيه، انا في لحظه هكون قدامك كده. هنتكلم في رقم 4 وهي كده الارقام ما بتظهر بنموت. والواد قال لي مش عارف منكم في نفسكم مش منكم في نفسكم، وانا عمال اقول للواد صاحبي يقول لي يا عم الكلام ده منا في نفسنا، انا مش فاهم اي حاجه. قلت له ما انا برضه مش فاهم اي حاجه. المهم رايحين، اول ما وصلنا عند شارع البنت وداخلين خلاص بنبص على العماره لقينا الشقه بتاعتهم بتولع وطالع منها نار، ده في سويت وفي بهدله. قربنا بالعربيه بسرعه، نازلين من العربيه، اول ما نزلنا لقينا حاجه بتنط من شباك الاوضه، جرينا نبص عليها نازله ميته محروقه كلها الا كف ايديها. كف ايديها من هنا هو الوحيد السليم ومكتوب هنا 4. نهرب من هنا. قلت له نهرب من هنا يلا بسرعه، بس تعال نركب العربيه. ركبنا العربيه ما اتحركناش، فضلنا جوه العربيه. هنعمل ايه دلوقتي؟ قلت له انا اكتشفت ان الارقام هي بالترتيب زي ما احنا عارفين، فانا كده عارف ان كلكم هتموتوا وانا الوحيد اللي مش هموت. حتى انا ما رضيتش ادخل في الحاجات دي لان على طول متعود ان الحاجات دي اخرها موت، او اللي بيهزر مع الحاجات دي اخرها موت. فانا ما رضيتش اقعد معاكم القعده اللي هي اللي على النجمه اللي هي البافوميت دي، النجمه الخماسيه دي، وقلت لا انا هتفرج وهبعد عشان كنت خايف ان ده يحصل. وهو حصل. فجاه لقيته بيبرق لي يبقى انت السبب، وهم زي ما قالوا انت غلطان، وانا عارف ان انت كنت قاصد، وانا عارف ان انت عملت القصه دي كلها وجمعتنا اليوم ده عشان تعمل فينا كده. قلت له يا ابني انت عبيط، انا هجمعكم عشان اعمل فيكم كده، وانا ايه يا عم هو فيلم اجنبي؟ انت يا عبيط يا ابني اللي انت بتقوله ده. بس ده مره واحده لقيته بيمسك في رقبته وعمال يضغط عليها، وانا اقول له يا ابني في ايه، وامسك ايديه اشد في ايديه مفيش. فجاه لقيت على قرطه هنا بيتعمل رقم 5. انا شفت الرقم سلمت امري بصراحه وعرفت ان هو كده كده ميت. في الموقف نفسه بقيت بعمل اشد في ايديه اللي هو يعني خايف، وعمال اشد في ايديه مفيش، ايديه فولاذ وماسكه هنا. مره واحده لقيت دي كده بتطلع يعني صوابعه بتخش معرفش ازاي بتخش جوه كده، ولقيته خلاص بينزل وايديه بتفك خلاص، بس لقيت دي كلها نازله معاه، مش خدت كل حاجه بس الحته دي كده نافوره نافوره دم بتنطر. انا قمت فاتح باب العربيه وجاري وقمت مرجع، فضلت واقف على الرصيف مش عارف اعمل ايه، وببص لقيت الناس كلها ملمومه على حوار الحادثه الحريقه مش عارف اعمل ايه. قمت جاري، بس وانا بجري في دماغي ان انا عايز اروح لشيخة الجبل دي، وقلت هي الوحيده اكيد اللي هتحل لي الموضوع ده. وانا بجري برضو عمال افكر، انا ما اعرفش ازاي القوه دي جت اللي انا اجري. انا جريت بتاع ساعه ما بتعبش، جري خوف، بس في نفس الوقت انا عمال افكر انا لو رحت لشيخة الجبل دي هترضى تقول لي حاجه ولا بتاع، ولا تعمل لي زي المره اللي فاتت، ولا اعمل ايه عشان الموضوع ده يتحل؟ الموضوع ده ليه حصل؟ بسبب ايه؟ احنا كل اللي عملناه اللي احنا كنا بنشوف حاجه يعني مش في فيلم اجنبي ولا في فيلم عربي حتى عشان يحصل كل ده. ما اعرفش ليه جت في دماغي، بس قلت طب ما انا اروح قصر البارون تاني ممكن الاقي حد هناك، لان اكيد هيبقى في ناس فاهمه الموضوع ده، غير ان الواد اصلا اتصل بحد قال له اقول ايه، والواد قال له بعت له يقول ايه وقال اي حاجه. ورحت على قصر البارون برضه، لفيت من ورا وطيت من فوق السور وطلعت السلالم وطلعت من نفس المنطقه، وبقيت عمال ابص وعايز اعرف هسالهم ازاي ولا اقول لهم انا هنا ازاي، وخايف في نفس الوقت لحسن يقولوا انت بتاع المره اللي فاتت ولا يعملوا فيا حاجه. بس في نفس الوقت انا لازم اعمل كده وانا لازم احل الموضوع ده، وفي نفس الوقت انا مطمن من جوايا مفيش رقم 6، 5 ماتوا، بس برضه انا لازم افهم لحسن يكون فيا انا حاجه او هيجرى لي حاجه. هنزل وزي ما تيجي نازل على السلم، المكان كله ضلمه شويه، مش ضلمه قوي، الشبابيك مدخله شويه نور اللي هو بتاعت عمدان النور بتاعت البيوت اللي حواليه البعيده شويه. فانا نازل بحسس كده لحد ما نزلت تحت. اول ما نزلت اللي هو مش عارف طب يمين شمال ومفيش حد، فانا مش عارف هل استنى ولا اخرج بره ولا ازعق ولا اعمل ايه. فجاه لقيت واحد بيقول لي اؤمر، لقيت راجل بيزعل بيقول لي انت مين واللي جايبك هنا، انت حرام يالا انت مش عارف ايه، وبيكلبش فيا. فبقول له لا حضرتك انا صاحب كذا كذا، ده اللي هو ملحد ده ولا عبيد الشيطان ده. قال لي كذا ايه كذا ده مات وانت اللي جايبك هنا وتعالى، وبيكلبشني. ولقيت ناس طالعه من هنا ومن هنا وشباب وناس شكلها بقى غريب اللي هو الشكل اللي احنا متعودين عليه. اسمعوني بس ما فيش لحد ما فجاه لقيت اللي هو الراجل ابو عباس وده ابو قرنين ده، لقيته جاي بيبص لي بصه بنت غريبه، فضل باصص لي كده وبعد كده قال لهم ايه ده ايه ده ايه ده سيبوه كله بعيد عني. فبيقول لي منور اتفضل عامل ايه اخبارك مش عارف ايه، كلمني بطريقه غريبه كاني في بيته مهتم بيا قوي. قلت له حضرتك انا حصل 1 2 3 4 5 6 وانا مش عارف اعمل ايه وبتاع مش عارف ايه. فجاه لقيته بيقول لي انا بحبك والله عشان انت فتحت لنا الباب ومش فتحت لنا الباب. انا قلت ده شكل بقى الليله بتاعت الخماسيه دي حصل حاجه وانا كده ظبطتهم مش فاهم اي حاجه، بس حسيت ان اليوم ده كان فيه حاجه. انت تمام مفيش حاجه هتحصل، وانت كده ال5 اضحيات شالوا، فاحنا كده المفروض تراتيل ال7 كملت ومش كملت مش فاهم اي حاجه. فجاه لقيت واحد كده جاي برضه لابس عبايه سودا بس اللي من غير قرنين ده، وجاي بيقول له في ودانه كده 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 ما اعرفش قال له ايه في ودانه، يلا يا شباب كله يتحرك. فلقيت كله بيختفي في ثانيه وبقيت لوحدي مفيش حد، هقوم اجري معاهم ولا اعمل ايه؟ فخفت فقلت خلاص انا ايه اجري اخرج بره المكان خالص بقى، هو كده كده ايه فهمتش اي حاجه. فلقيت زي ما يكون باب، بس انا خايف اللي انا بقى الف اللفه دي كلها، قلت ايه انا هجري منه وخلاص. بفتح الباب الرئيسي لقيت شيخة الجبل في وشي وبتقول لي انت مش كنت ناوي تجيلي ما جيتليش ليه؟ عرفت منين؟ رد عليا. قلت لها بقول لك ايه انا حاسس ان في قصه وفي فيلم بيتعمل عليا وانتوا بتحوروا، وانا مش ناقص الكلام اللي انتوا بتعملوه ده، وانا ايه مصلحتي ان انا اعمل عليك قصه ولا انا اجي من الفيوم لحد هنا؟ انا جايه بقول لك انت ما جيتليش ليه زي ما فكرت، انت عارف انا بتكلم ازاي، كلمني ورد عليا كلمني ورد. لو حضرتك مش سامعاني
ليه ما جتش؟ قفشه راسي مره واحده وقعدت تقول سيجا ماكا باكا تاكا. في قران برضه بيتقال، بس في كلام غريب بيتقال معاه برضه، انا مش فاهم اي حاجه يعني، ما اعرفش عامله ميكس ما بينهم، عامله حاجه من هذا الذي مش عارف ايه، وسوف ندمر صخره القرباء وقرينك وبرينك، وانا مش فاهم اي حاجه. انا فجاه لقيت نفسي اتسمرت مكاني وظهري اتفرد، وحاسس ان وشي كشر، وحاسس ان في طاقه جوايا غريبه. وفجاه لقيت نفسي انا اللي بقول، انا بسمع نفسي بقى من بره، انا جوه، انا بقيت انا العقل الباطن مثلا، وفي حد بيتكلم وبيتحرك بجسمي، بعيدي عني، وعمال ايه يقرب منها، عماله برضو تقول نفس الكلام وتقول نفس الكلام. هو كان ناقص ان يحصل زي الافلام الاجنبي بقى، والمكان يتهز واللمبه بتتحرك والنور يقعد يطفي ويقيد عشان يبقى الاكشن كله كده. انا اللي بقول بس مش انا، انت لازم تسمعي رسالتي. حد بيقول لي وانت اسكت واسمع انا عايز اقول ايه. ايوه انت. انا طقطش، لقيته ابتدى يقول لها كده: لا أعرف كيف أبدأ رسالتي، فأنا لا مثيل لي، لا في قصص السلاطين ولا الفرسان، تبحثون عني في كل مكان، ولقد قطعتم مليارات الأميال إلى الفضاء للبحث عني، ورغم ذلك لم تروني، فأنا ليس لي عنوان ولا مكان دائم، تسألون عني في وسائل الاتصال الحديثة، فهل يعقل أني إلى هذا الحد شرير ومحتال وحاقد وخبيث وفاسد وفاسق وماكر ومتمرد وحاسد ومخادع ومتكبر ومضل وضعيف وملعون وخناس ووسواس ورجيم وعدوا لكم إلى يوم الآخرة. قلتم عني الكثير والكثير، ولا أعرف كيف تعرفون كل هذه التفاصيل الدقيقة والمملة عني. وهل تعرفون ماذا حدث لنفر من الجن الذين آمنوا بالقرآن، وكيف تعلمنا القراءة والكتابة؟ وماذا تعرفون عن شيطان الملحد الذي أسلم؟ تخيلوا، شيطان في الجنة، ولم لا؟ وهل منكم مؤمنين وكافرين؟ وهل نحن أنواع مثل الجن الطيار والغواص؟ وهل أنا كنت ملاك في يوم؟ وإذا كان هذا غير صحيح فمن يضحك على من؟ وهل أنا مخلوق من نار السموم قبل آدم؟ ولماذا خلقنا؟ هل حقا لنخدم الملك سليمان فقط؟ هل هذا صحيح؟ وهل صحيح أن الآيات تحرق شيطانا مخلوق من نار؟ ولماذا يوجد شياطين داخل الحمامات فقط؟ هل هذا تخصص؟ وهل أنا أكل بشمالي فقط؟ ومن يأكل بشماله أكل معه؟ الناس تؤمن بي وهذا طبيعي. وما هي الثوابت؟ وما هي الحقائق؟ وبأي آيات أو أحاديث في أي دين يأمر الإنسان بقتل وذبح مئات الآلاف؟ فماذا دخل الشيطان المسكين بذلك؟ فأنا لم أأمر بقتل الناس، أنا لم أأمر بطرد وقتل ربع يهود المدينة، لم أأمر بحرق النخيل، لم أأمر أن أجعل البشر يغتصبون بعضهم البعض، لم أأمر أن أجعل البشر يعبدون المال، النفاق والحقد والزنا. وسؤالي لكم، أعطوني رجل دين أو حاكم أو حتى أديب رأى شيطانا أو إبليسيا أو حتى جني ليأتي لي ويقول لي إنه قد رآني. استنى مصطفى، لأن العيب فيكم انتوا، مفيش الكلام ده، انت اللي بتعمل كده واحنا اللي عملنا كده، واحنا اللي ضيعنا نفسنا وجينا في الاخر. انا معترف ان في شيطان طبعا زي ما كل في الاديان معترفين بيه، بس في الاخر برضو هنرجع نقول ده حته فسوه ضعيف، ده مخلوق ضعيف، مش ده اللي يقدر يأثر علينا. احنا اللي بنعمل الغلط وبنحاول نداري غلطنا ان هو اللي وسوس لنا. فعيشوا حقك يا اخوانا، عايز تقفل اقفل، ومع الجحيم يا حبيبي، مع الجحيم يا بابا، بحق الشيطان يا ولد. جرس ولايك كومنت تقول لي فيه مين صاحبك لهبل اللي كل ما يعمل غلط يقول لك اصل الشيطان وسوس لي، احنا اتنين وتلاتنا الشيطان فاهمني انت حبيبي يا جدع. ربنا يبارك لكم يا رب، شوفوا وشكم بخير.